قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وما تنسوش ديروا j'aime. Hello، كل سنة وانتم طيبين، عيد مبارك سعيد عليكم جميعا من بانكوك من تايلاند. بقول لكم عيد سعيد عليكم اجمعين. انا كمان رايحة اعيد مع اصحابي المسلمين، جايبين خرفان هيذبحوهم. خلوا بالكم، ركزوا عن كلمة خرفان دي عشان هما هيذبحوا خرفان، فانا قلت احضر الليلة دي بدل ما اضيع الفرصة دي، بما اني بحب الخرفان قوي جدا، فقلت احضر ليلة الذبيحه، يعني اتفرج على الخرفان وما بيتذبحوا. وبما انه جبنا سيره الخرفان الوسخين ولاد الوسخه، العربية عجله العربية نامت في الطريق، نامت مننا في الطريق، شايفين اهو، يعني سيرتهم نحس، فاضطرينا نقف اننا نغير العجلة وهنكمل الطريق عشان مسافة الطريق 5 ساعات على بال ما نوصل للعزبة اللي احنا رايحين نذبح فيها. حبيت اقول لكم حبايبي واصحابي واصدقائي وكل متابعيني على الفيسبوك، كل سنة وانتم طيبين، عيد مبارك سعيد عليكم جميعا يا رب، وان شاء الله يا رب دايما في خير وحب وسلام. بحبكم، I love you. الامراء ديالهم، هذوك الامراء ديالكم براسهم اش طلعوا عليهم، اش كيديروا؟ مخير فيهم شاذ، خنيث، خول، lady boy، وتجي انت في الاخر ما عندك ما يدار، طالع تتعاير في المغاربه. ورا المغاربة والمغربيات بزاف على امك شي، حتى دوك الدراري اللي عندنا مشمكرين سلاقط هادوك رجال عليكم. حنا راه ما غتلقاش عندنا مغربي pédé طالع تيبوس في صاحبو في الزنقه. نتوما هنا في تايلاند راه كتخرج الراجل خليجي مع خليجي كيتباوسوا وياه في الزنقه، هو داير ماكياج والاخر مرجل وغادي هو وياه. لا الرجال ديال المغاربة ولا البنات ديال المغاربه، اخر كلمة بزاف عليكم وتاج فوق راسكم، واحب من احب وكره من كره. اللي عندي قلتو. كازابلانكا، vive le Maroc، merci. وليد الله خويا، لا بصح الا كلهم معفنين. محمد عاشور، انا مضطرة اقول لك fuck you. انا محترمه، في ناس عندي في ال live مصريين محترمين انا محترماهم، فانا عشان انت واحد زبالة فانا مضطرة اقول لك خد ده، انا مش فاضيالك. احنا مغاربة مع بعض، انت ايه دخلك بينا؟ يعني انت مصري خليك في بلدك، احنا مغاربة مع بعض، فاطلع خلي عندك كرامة واطلع من ال live. فاطمة شكرا اختي الله يحفظك. فكما قلت لكم انا كان عندي هاد سهيل، OK زين الله يحفظك، كان عندي هاد ال message هذا وصلته، وغنعاود نرجع نقول واحد اخر كلمة غنقولها بلغتهم باش يفهمها. هذاك الخول الشاذ المعاق، معاق فكريا وذهنيا، هذاك الكوميدي الحيوان ناطق، المغاربة والمغرب تاج على راسك، وجزمة أوسخ جزمة في المغرب برقبتك، لأنك أنت تنتمي لبلد أقل ما يقال عنها أنها أطهر أرض وأنجس قوم، وفعلا أنتم أنجس قوم إلا من رحم ربي. حميد النشاط هذوك معظمهم جهله ما قارينش. خوتك يحبوك من الجزائر، تحية لك اخويا وتحية للناس الجزائر. معاذ بحال هذاك خينا ما تهضرش معاه، هذاك تا هو، هذاك المصري تا هو زيدوا عليهم، هذاك تا هو معاق فكريا، تا هو مسكين وذهنيا، الله القسم. والله الا ما عرفتش. يعني جاوبوني عافاكم، قولوا لي المغرب والمغربيات والمغاربة اش دايرين اليوم. بحال داك النهار كنتفرج لقيت بحريني طالع تيعرف ولاد المغرب، تيقول لهم نتوما يا وجوه الطروطواره. عرفتي بقيت كنشوف ليه في كمارت وانا واه. ومنين سولوه الناس قالوا لي علاش كتعايرهم، قال لهم راه حيت هما تيعايروا بنات المغرب حتى انا متعايرتهم. يعني هو قال لك دافع على بنات المغرب حيت لقى ولاد المغرب تيعايروا بنات بلادهم، فهمتوا؟ 50%. وعلاش اخويا ما تقولش 100%، 99%؟ حنا قلنا ديك الا من رحم ربي، يعني بقات واحد النسبة يقدروا يكونوا فيها انهم ناس معقولين. ممكن تقولي كم عمرك؟ ما علاش بغيتي تعرف عمري؟ عندي 70 عام. شنو الفائدة انك تعرف عمري؟ حنا تنهضروا في موضوع وانت كم عمرك؟ غتصوب ليا حاله مدنية؟ سير الله يعاونك. فشكرا لكم وشكرا حتى لهادو اللي داخلين تيعايروا. المهم انا راه مرا وعندي النفس على بلادي وعلى بنات بلادي وعلى ولاد بلادي، وما نبغيش اي كلب خليجي واي كلب من اي جنسية ينوض يمسح يديه ولا يغسل يديه على المغاربة. بقاو تعايروا حتى الصباح، هادوك المغاربة اللي تيعايروا دابا بقاو تعايروا حتى الصباح. المخير فيكم تيصبح ناعس حتى 4 د العشية، تيوقف في راس الدرب يتكيف كارو. المهم انا راه مرا وضرباتني النفس، ما بغيتش سعودي كلب حيوان ينوض يعاير مغربيات ويعاير المغاربة ويجمع كلشي عيالات ورجال ودولة. غنقول ليه الله ينعل بوك، مع احترامي لابوك. الا خويا انت ما عندكش النفس على بلادك وعلى بنات بلادك، داكشي شغلك، راه الرابوز وفيه النفس، داكشي شي حاجة تتعلق بك انت. اما خويا انايا عايرني، قول عاهره، قول اللي بغيتي تقول، داكشي شغلك، ما على باليش بك، ما انت ماشي من ضمن اولوياتي في الحياة، فهمتي؟ يعني الا بقيتي كتسب من هنا للعام الجاي ما على باليش. انا ما كنتكلمش مصري، انا كنتكلم مغربي، انا بتكلم مع ولاد بلادي فغنتكلم مغربي، فهمتيني يا خويا؟ ما فهمتينيش طلع من ال live، انا غير مضطرة باش نهضر معاك باللغة المصرية. فلا انت خويا اللي داخل كتعاير ما عندكش النفس على بنات بلادك وما عندكش النفس على ولاد بلادك، هذا سير تموت حسن لك. السعودية تستحقر كلب زيك عشان هايل، عشان كلب زيك عايش في وسطهم بيستنى منهم اكراميات. اما انا جزمتي فوق دماغك انت والسعوديين، okay؟ عشان انت والسعوديين تحت جزمتي. المخير فيكم يعني بالمغربيه تحت صباطي، هذاك المصري حيوان اللي داخل تيعاير. والله الا، ولكن الحمد لله حنا واخا هكاك، واخا تلقى مغربي داخل كيعاير، حنا المغاربة عندنا رجال، والله القسم الا رجال. والله الا باقيين عندنا حنا الرجال، يعني باقا فيهم النخوه ديال. اجي تشوفوا دوك ديال ام الدنيا في تا هما اش دايرين، ها هو واحد منهم داخل تيعاير مستعد يبوس الخليجي، يبوس ليه رجليه باش يدور معاه. اما مغربي كتلقاه بنفسه حار ما يسوقش. اكيد سهيل راه الواقع، احب من احب وكره من كره. ودابا لا بغيت غير سهيل، بغيت غير نسولك، واش الفساد كاين غير في المغرب ولا؟ وترى هما ياك هما السعودية اطهر ارض وراهم انجز قوم، راه الفساد اللي عندهم هما في ديك البلاد راه والله ما كاين في شي بلاد. انا نقول لكم شي الفساد اللي عندهم هما الوسخ اللي عندهم راه والله ما كاين شي بلاد. والوسخ اللي كيديروا عيالاتهم ما كيديروش المغربيات. القريش. ابي لهب وحمالة الحطب. سيروا سعودي طالع تتعاير في المغاربه، سير دير النفس والضربه مع دوك الحوتين اللي فرعوا دين امكم. سير كون واعر، يلا بان واعر مع هادوك. بقيتي غير المغاربه، بانوا لك المغاربة حيط قصير، حاسديننا على حتى داك نعمه الامن اللي عندنا حاسديننا. ولد الحرام تفكرت، قال لهم واحد البحث وصلني على الواتساب، بحث، تخيلوا بحث وصلوا على الواتساب، قال لك اذا تكلم الجاهل، قال لهم بان المغرب ثالث دولة افريقية فيها الامن، وبقى كيطنز على ديك القضية فيها الامن. راه عندنا الامن الحمد لله. وما نتوما ياك السعودية بالبترول ديالكم بحزاقكم كامل، الحوثيين فرعوكم. فلا عزاء للحاقدين. واش خلاتها الداوديه ولا الداودي، ما عرفتش شكون اللي غناها بالضبط. المهم غناوها بزاف د المغنيين اللي ما بغانا تعمى عينو. وحنا شعب كنموتوا على بلادنا وكنموتوا على ملكنا، وملكنا كيموت علينا. والله الوطن الملك. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube، وما تنسوش ديروا j'aime.